الفرق ما بين القطط الأجانب والقطط المصرية. دي القطط الأجانب. ودي بقى القطط المصرية. اقف يا ابن الصرمة الشبارة فين؟ شكلك في وشك. خد في وشك يا ابن الصرمة يا إزر. اقف يا ابن ولا الصرمة. شكلها اصطبح عليك. خد في عينك يا ابن الصرمة، ده انا هشرد لك عينك يا ابن كم شكاير القطة. شبارة ايه يا ابن الكلب يا مقيح؟ انت حالتك حاجة يا جديس.